بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد فنكملو في لافورماسيون تاعنا لي برانسيب دانتربريتاسيون بارتي 3 لا فورماسيون تاعنا لي هي أساسيات جايين بالدرجة ولا بالعربية من قناة ياسر الرحمن الرحيم. بون نكملو العنوان تاعنا لي هو لا تيرمينولوجي إلكتروكارديوغرافي تاع لو تراسي. أول حاجة واش قالنا لو تراسي تاعنا كومبورت. هنا لا تيرمينولوجي تسمى اصطلاحات. Le tracé ECG comprend une ligne de base horizontale, standard et stable et isoélectrique. معناتها l'absence de phénomène électrique. لو سيجي تاعنا هذه بالصفر، هذه هي بالصفر اللي هي لا ليني ايزوإلكتريك. معناتها ما كانش فينومين ابسونس دو فينومين إلكتريك، وعرفنا عليه في الفيديو الأول. ان سيري d'accidents successivement qui vont correspondant à la dépolarisation et la repolarisation du myocarde. Chaque contraction va comporter كل انقباضة في القلب تتكون من أول حاجة عندك un onde de P. عرفنا l'onde de P، هاي l'onde de P هنا بالأخضر، l'onde de P. قالك l'onde de P عبارة عن اسمها la dépolarisation auriculaire. عندنا لا غوتور دو لا ليني ايزوإلكتريك اللي هو لو بي ار ولا لو بيكي. هذو عبارة عن تسميات برك، هو واش معناتو عبارة عن لابسونس دو فينومين إلكتريك. عندنا لو كومبلكس كي ار اس اللي هو عبارة عن ديبولاريزاسيون دي فونتريكول. قالك سوجي دو اون ينقسم. أول حاجة عندك لا لوند نيجاتيف اللي هي كي، وعندك لا بروميير اوند بوزيتيف اللي هي ار، لوند اس اللي هي عبارة عن دوزيام اوند نيجاتيف. هاي اوند نيجاتيف كي suite à la première onde positive. toujours رانا مع nomenclature. بعد ما هضرنا على البي، بعدا لو كومبلكس بي كي اللي هو ايزوإلكتريك ولا لو سيغمون، بعدا لو كومبلكس كي ار اس. دوكا نروحو لون دو تي ولا الانترفال هذا ولا لو سيغمون غير هنا. نكملو. دوكا يهضرنا على لون دو تي. لون دو تي واش هي؟ عبارة عن لا ريبولاريزاسيون فونتريكولار séparé de complexe qui reste par un segment isoélectrique اللي هو ST. هاو لو segment électrique تاعنا، هذا هو اسمه لو ST. هذا هو لو segment électrique ST منا لمنا. نكملو. عندنا la point de raccordement de segment ST est appelée la point G. هذه بعدا la point G هذه وكنا نهضرو عليها، كاين فيديو لا بوين جي سبيسيالمون باش دوك نعطيك تلميحات. هاي لا بوين جي تاعنا يقولك لا بوين دو جونكسيون تاع الربط à la fin de la QRS et la ligne isoélectrique. هذه هي لا بوين جي، وين لا جونكسيون بين لا كومبلكس QRS et لا ligne isoélectrique تسمى وين تجي. هاي عندنا لا بوين جي لا fin de QRS et le début du segment ST هنا في الانترسيكسيون، سوا هنا شوف ديما في الديبي ماهيش كي ار اس، ماهيش لوند اس. شوفو تجي هنا مثلا هاي جي واي لا بوين جي، هاي تجي هنا لا بوين جي. نكملو. هاو فيديو هذه هي لا بوين جي تاعنا. نشوفو رسم اخر عجبتني الرسمة هذه بغيت نشارككم معاها. لا بوين جي تاعنا توجور هي لا بوين جي تاعنا اللي كنا نهضرو عليها بين le début du segment ST و la fin de QRS. نكملو هنا زادنا حاجة اللي هي لوند اي دو فابل امبليتيد. تسمى ما تكونش فابل امبليتيد، تسمى الشدة تاعها ما تكونش كبيرة. نلقاوها سويت بارفوا لوند تي وراهي ان كونستون. دوك نشوفوها هاي في الرسم تاعنا لوند اي تكون جينيرالمون ابري لوند تي وراهي ان كونستون، ساعة تظهر ساعة ما تظهر. دوكا واش معناتها دوك نشوف. بون هاي لوند اي التعريف نتاعها. لوند اي واش قالك؟ راهي ديفينيسيون قالك راهي عبارة عن بوتيت ديفليكسيون ان كونستون سوكسيديد ا لوند تي، تجي بعد لوند تي وراهي عبارة عن لا ريبولاريزاسيون دو ريزو دو بيركيجيان. هاي تجي هنا لو سيجي تاعنا لوند، وها هي ريسبونسابل تاع لا ريبولاريزاسيون دو ريزو دو بيركيجيان، هو اللي هذا في الرسمة وكاين تاع القلب. كملو هنا واش قالنا؟
Les déflexions sont dont les amplitudes et supérieures à 5 mm sont distinguées par une lettre majuscule et elles dont inférieures à 5 mm sont désignées par le lettre minuscule. هذا التعريف تاع تسمى الفيديو اللي فات اثنين عرفنا وقت نكتبوا في الكومبلكس كيراس وقت نكتبوا ار ماجيسكيل ولا ار مينيسكيل ولا كا ماجيسكيل ولا كا مينيسكيل ولا اس ماجيسكيل ولا اس مينيسكيل. هنا راه في الملاحظة هذا عرفنا كي تكون لومبليتود سوبيريور ا 5 ملم راح نقولوا لتر ماجيسكيل، وكي تكون لا ديفليكسيون تاعنا ولا لوند ولا الموجة تاعنا راهي انفيريور ا 5 ملم راح نقولوا نكتبوها لتر مينيسكيل. ها هنا تسمى في الفيديو تاعنا السابق اللي فات واش شرحناها قلنا بار ديفينيسيون لا ديبولاريزاسيون كي كنا نهضروا على كومبلكس كيراس من بعد جينا ملاحظة قلناها لي لونغ ديكري اون مينيسكيل سي إلي بوتي لوند écrit en minuscule si il est petit كي تكون لوند تاعنا صغيرة اي اون ماجيسكيل سي لومبليتود كبيرة. وفكرنا فصلناهم لومبليتود قلنا لو فالور تاعنا هو 5 ملم كي تكون سوبيريور 5 ملم نكتبوها ماجيسكيل وكي تكون انفيريور 5 ملم نكتبوها مينيسكيل كي تكون ايغال 5 ملم نكتبوها ماجيسكيل. بون هنا تعريف آخر شو واش قالنا l'interprétation l'activité électrique générée par chacun structure se traduit par un événement électrique. قلنا la dépolarisation auriculaire راهي عبارة عن لوند بي، la dépolarisation ventriculaire هي la complexe KRS، la repolarisation ventriculaire se traduit par l'onde T، la repolarisation auriculaire est souvent masquée par la dépolarisation ventriculaire. هذه اللي قلنا le complexe KRS يماسكينا la dépolarisation تاع auriculaire تاع لي زوغاي. نكملو. بون نجيو عنوان هذا صغير la lecture d'un ECG standard. Elle ne peut être validée que si l'appareil est correctement étalonné. أول حاجة لازم باش نقراو لازم أول حاجة ليطالوناج تاعنا يكون محققناه. عرفنا ليطالوناج كيفاه هو تاع محور لو فيرتيكال. اي لي الكترود كوريكتومون بوزيسيوني. الالكترود تاعنا عرفنا درنا فيديو الله اعلم فيه 4 اجزاء تاع لي الكترود والمواضيع نتاعهم. l'analyse de ECG doit tenir compte de l'âge de patient. وثاني عندنا تاع العمر. العمر راهو مهم باسكو فاكتور دو ريسك. نكملو نجيو العنوان تاعنا هذا اللي هو كاسكو سي ان بون ECG. لي دوز ديريفاسيون باش يكون عندنا ECG مليح واش لازم يتحقق. عندنا لي دوز ديريفاسيون كومبرون كالكان كومبلكس باش نحسبو الفريكونس كاردياك ما تمناش لو تراسي بلي لون لو ريتم كاردياك identifie de patient et la date et de heure de tracé. لازم يكون اسم تاع لو باسيون تاعنا في لو سي جي و لا دات و l'heure الساعة. les circonstances de ce dernier systématisé de leur palpétation. هذه la clinique. un calibrage correct. le calibrage correct le voltage et la vitesse داخل في l'étalonnage. عند كلينيتي Asman est défini par 0,1 mV égale 0,04 secondes qui correspondant à un carré de 1 mm de côté. La trace indemne le plus possible parasité. حيت فهمنا لي بارازيتي شرحناها في البارتي الاخرى تاع لو بابي دونجستريمون. عرفنا واش معناتها يكون بارازيتي ECG parasité électriquement avec un ligne de base. La recherche d'un malposition des électrodes doit être effectuée. L'onde de P doit être négative en aviaire et en position en D1 et positive en. هذه لازم تحفظوها باش يكون لو سي جي تاعكم كوريكت. لوند دو بي لازم تكون نيجاتيف في لافيير وتكون بوزيتيف اون دي 1 اي دي 2 اي في 6. هذه للحفظ هذه سجلوها مليح عندكم باش تعرفوا لا كاليتي تاع لو سي جي تاعكم اسك ثاني لو ريتم سينيزال ولا نو. بعدا لي ريتم ندرسوها نعاودوها. لو كومبلكس كيراس de morphologie et l'amplitude progressivement de façon harmonieuse dans les dérivations péricardiales. Donc نجيو عنوان آخر هو اسمه la base d'interprétation.
دو لو سي جي. أول حاجة واش هما لي باز، يقولك لو سي جي تاعنا لازم يكون بار لو ميدسان يديرو لو سي جي نورمال نيليمين اوكان كا دو مالادي دو كور. هذه من بعد نقراوها في مالادي، معناها عندي فيديوهات ولا تسمى قد يكون عندك او سي جي نورمال بصح عندك باثولوجي ما تبانش في لو سي جي. Le sujet anormal peut être également tout à fait routine. Le contrôle d'interprétation de tracé, l'analyse de l'ECJ se poursuit et باش نقراو le rythme, les cardiaques, etc. بون وصلنا العنوان تاع لي كاركتيرستيك تاع l'ECJ باش نقولوا عليه نورمال. مادام الفيديو راهو 10 دقائق ان شاء الله نكملوه في الفيديو الجاي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا كان أي خطأ فأرجو التعليق ولا أي سؤال ولا يعلقونا وإن شاء الله نجاوبوكم. وإذا ما عندكم والو زيد أهبط، إذا لقيت أسئلة جاوب في بلاصتي نورمال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.